Salut chers élèves et merci de me rejoindre dans cette nouvelle vidéo dans laquelle on va voir la deuxième partie concernant le courant électrique continu. Donc soyez attentifs au cours de cette vidéo et c'est parti. Donc au début, on va parler sur la notion de l'intensité du courant électrique continu. إذا في الأول غنحاولوا نتعرفوا على مفهوم الشدة ديال التيار الكهربائي المستمر. Pour cela, on réalise les deux circuits suivants. Donc comme vous le constatez sur l'écran, هنا عندنا واحد le circuit électrique simple. هذا le circuit électrique contient une pile ou bien un générateur وعندنا l'interrupteur bien sûr وعندنا une lampe. Donc هنا في le premier cas خدينا une seule lampe عندنا مصباح واحد فقط. في le deuxième circuit اللي هي هذه زدنا واحد une autre lampe en série avec la première كيف ما كتلاحظوا معايا. دونك هنا عندي مصباح واحد بينما هنا عندنا جوج ديال المصابيح مركبين على التوالي. دونك كملاحظه شنو كنلاحظوا؟ دونك هنا راه ما غيرناش لو جينيراتور ديالنا، راه هاد لو جينيراتور اللي كاين في لو سيركوي او بيان في لو مونتاج ا سي لو ميم جينيراتور اللي عندنا في لو مونتاج بي. وكملاحظه كنلاحظوا بان لا لومينوزيتي او بيان l'éclairage de la lampe في le premier circuit est plus forte que la luminosité de ces deux lampes dans le deuxième montage. Donc comme observation, la luminosité de la lampe dans le montage A يعني هنايا est plus forte يعني قوية que dans le montage B. قوية الإضاءة هنا قوية مقارنة مع الإضاءة هنايا. علاش؟ Donc on dit que le courant de le montage A يعني le courant اللي عندي هنايا راه ماشي هو le courant اللي عندي هنايا. هنا le courant عندنا plus intense أو لا أشد باللغة العربية. Donc le courant dans le montage A est plus intense que dans le montage B. يعني le courant اللي عندي هنايا قوي ولا أشد من شدة أو عفوا التيار الكهربائي اللي عندنا هنايا. وبالتالي هذه سي ان كاركتيرستيك ديال لو كورون إلكتريك كونتيني اللي هي لانتونسيتي كتسمى. دونك كوم كونكلوزيون le courant électrique continu est caractérisé par une grandeur physique misérable. إذن هو كيتميز لنا بواحد المقدار فيزيائي يمكن القياس ديالو appelé l'intensité du courant أو الشدة ديال التيار باللغة العربية. Donc l'intensité كتبدا لنا بلا lettre I donc كنرمزو لها ب I son symbole est I majuscule. ديما le courant électrique continu كنرمزولو par la lettre I majuscule. Et son unité légale est l'ampère والوحدة الاعتيادية ديال هاد l'intensité هي l'ampère والampère كتبدا لنا بلا lettre A هذا علاش كنرمزو لها ب A دو سامبول A. واضح هاد لا كونكلوزيون خصها تكون مفهومة مزيان. On passe à comment mesurer l'intensité du courant électrique يعني كيفاش كنقيسو هاد الشدة ديال التيار الكهربائي. Donc pour mesurer l'intensité du courant électrique continu on utilise un appareil appelé ampèremètre. Donc سماوها بالاعتماد على الوحدة ديالها، قلنا الوحدة ديالها هي الأمبير وزادوا لها متر. دائما ماشي دائما ولكن في الغالب كنسميو الأجهزة على هذا الشكل هذا، كنديروا الوحدة ديال المقدار الذي نريد القياس ديالو كنزيدوا لها متر. غير لي زومبيرمتر كاين بزاف ديال لي تيب، حنا غنهتموا بدو تيب. كاين لومبيرمتر انالوجيك اللي هو هذا سي ان امبيرمتر انالوجيك. كتكون هنا عندنا واحد لو كادرون وعندنا واحد ليغوي هنايا وهاد ليغوي كديفيا هنايا واضح. وعندنا ان امبيرمتر نيميريك او لا امبيرمتر رقمي اللي كيكون هنايا. هذا في الحقيقه راه ان ملتيمتر وملتيمتر هو جهاز متعدد الاستعمالات او متعدد القياسات. دونك هنا هاد لاباري هادي يمكن لي نستعملها كامبيرمتر، يمكن لي نستعملها كفولتمتر كوم
on va voir par la suite. ويمكن لي نستعملها حتى كوم اون متر، يعني هذا راه بزاف فيه بزاف الاجهزه في الحقيقه، اش كيتسمى لنا ميلتي متر. ميلتي باللغه العربيه هي متعدد. دونك حنا في هاد لوكا هادي غنعتبروه كوم ان نومبيرمتر نيميريك او لا امبيرمتر رقمي. واضح؟ دونك راه بحال الانالوجيك بحال نيميريك، يعني عندهم لو ميم رول، فقط هذا كيعطينا القيمه. يعني خاصني نستعمل واحد لا غولاسيون غنحسبها كيف ما غنشوفوا. باغ كونطخ هذا كيعطينا ديما لا فالور نيميريك سور ليكرون ديالو، كيكون هذا سهل في الاستعمال مقارنه مع هذا. دونك لومبيرمتر اللي هما هادو est un appareil de mesure polarisé. شنو كتعني polarisé؟ كتعني مستقطب. ما معنى مستقطب؟ يعني عنده دو بورن différentes. عنده une borne positive et une borne négative. عنده واحد المربط موجب واحد المربط سالب. هذه هي شنو كتعني لنا polarisé. et qui se monte toujours en série. دونك هذه ركزوا لي عليها مزيان. ديما لومبيرمتر كنركبوه اون سيري، كيتركب لنا على التوالي de telle manière que le courant qui le traverse entre par sa borne positive. وخاص التيار الكهربائي اللي كيمر عبر هاد لومبيرمتر يدخل من لا بورن بوزيتيف ديالو. بمعنى فاش نبغي نركب لومبيرمتر خاصني نحرص على ان لا بورن بوزيتيف ديالو خاصو يكون ليي باغ la borne positive du générateur. Donc le plus مع le plus و le moins مع le moins. Son symbole normalisé est الرمز الاصطلاحي ديالو كيكون على هذا الشكل. دونك قلنا عنده دو بورن. لا بروميير بورن هو هذا واللي قلنا كيكون une borne positive. نبداو بالبوزيتيف، وهنا كنرسموا واحد الدائره وداخلها كنكتبوا الحرف A لا لتر A، و l'autre borne c'est la borne négative. Donc هذا هو le symbole normalisé de l'ampèremètre. واضح؟ اذا اللي تعقلوا عليه مزيان ان لومبيرمتر كيتركب اون سيري ديما، وخاصني نحرص على ان البلوس ديالو ou bien la borne positive ديالو كيكون مرتبط مع la borne positive du générateur et la borne négative de l'ampèremètre liée par la borne négative du générateur. مزيان. دابا غنتكلموا على كيفاش نحسبوا la valeur ديال l'intensité du courant électrique continu en utilisant l'ampèremètre analogique. إلا استعملنا هذا donc à l'aide d'un ampèremètre analogique ولا كيتسمى لنا ampèremètre à aiguille، يعني عنده واحد الإبرة هي هذه، واحد الإبرة كتنحرف هنايا. On peut mesurer l'intensité du courant électrique en appliquant la formule ou bien la relation suivante. هاد la relation هادي اللي هي I est égal N fois petit n ou bien n minuscule multiplié par C divisé par grand N ou bien N majuscule, avec I هي l'intensité du courant électrique بالأمبère bien sûr، و petit n هي la position de l'aiguille sur l'échelle de lecture. donc هاد l'aiguille هنايا فاش كيكون هذا مركب في واحد السيركوي فيرمي راه كتنحرف، donc داك la position ديالها فين كتكون هو اللي رمزنا له بالبوتيت n. c'est le calibre de réglage de l'ampèremètre. donc هنا كتلاحظوا معايا هنا عندنا واحد الزر، هذا يمكن لي نضبطوه على قيم مختلفه كيتسموا لنا دي كاليبر ولا باللغه العربيه العيار. دونك هنا توجور فاش تستعمل هاد لومبيرمتر انالوجيك اول حاجه خصك تختار لو بلي غران كاليبر، العيار الكبير. علاش؟ باش تحافظ على سلامه هذا الجهاز هذا. غنشوفوا هادشي من بعد. و لو غران ان سي لو نومبر توتال دو غرادياسيون، يعني لو نومبر ديال التدريجات الكلي اللي كاينين في الميناء. في الغالب كتكون يا اما 100 تدريجه او لا هذا الميناء الاحمر اللي عندكم في الاسفل كتكون فيه 30 تدريجه. مزيان. دونك هاد العلاقه خاصها تكون محفوظه ومفهومه، وبالاكيد وبالتاكيد انها كتكون في الفرد المحروس ان شاء الله. مزيان. دابا غنتكلموا على لا ميزور دو لانتونسيتي دو كورون الكتريك باغ ان ملتيمتر او بيان اون يوتيليزون ان امبيرمتر نيميريك. هما بحال ما كاينش فرق، غير هذاك ما كيعطينيش النتيجه مباشره، كيعطيها لنا بعد تطبيق ديك لا فورمول اللي اون ديجا في. باغ كونطخ هذا كيعطيني اوتوماتيكمون هنايا لا فالور ديال لانتونسيتي دو كورون الكتريك.
Donc, pour mesurer l'intensité des courants électriques à l'aide d'un multimètre, on place d'abord le sélecteur dans la zone des calibres pour l'utilisation en ampèremètre. Donc, هنا هاد الزر هذا هو اللي كيتسمى لنا لو سيليكتور، حيت هو اللي كيسيليكسيوني. وهنا قلنا راه عندنا بزاف ديال القيم، حيت هذا سي ان ملتيمتر يمكن لي نستعملو كامبيرمتر كفولتمتر كاومتر، وبالتالي خاصني هاد لو سيليكتور بعدا نحطو في لا زون اللي كتخليني نستعمل هاد لاباراي هادي en ampèremètre. Puis on le branche dans le circuit en utilisant ces deux bornes. Donc les deux bornes بالنسبة للامبيرمتر analogique سميناهم بلس و موان، هادو مكيسميوهم لناش بلس و موان. لا بورن موان كيتسمى لنا كون اي لا بورن بوزيتيف بيان باردون بوزيتيف كنرمزولو ب ا، و بارفوا كتلقى اما ام بوتيت ام ا اللي هي الميلي امبير، و بارفوا دي امبير. دونك حنا ما عندناش مشكل هنا، اللي تعقلوا عليه هو الكوم هو الموان و لوطر هو البلس. Et pour éviter de détériorer l'ampèremètre, donc باش تحافظ على سلامة الجهاز وما يخسرليكش، il faut le régler au début sur le plus grand calibre. هذه قلناها ديجا، ديما اختار الكاليبر الكبير باش تحافظ على هاد الجهاز هذا. Et après on fait baisser le calibre pour obtenir la mesure la plus précise possible. ومن بعد كتبقى تصغر في داك الكاليبر ديالك حتى كتحصل على يعني القيمه اللي كتكون اكثر دقه. بالنسبه للامبيرمتر انالوجيك باش كنعرفوا واش لو كاليبر كونفونابل او نو، شنو كان علاش كنعتمدوا على لا ديفياسيون ديال ليغوي. دونك ليغوي الا دازت لنا النص ديال الميناء بالنسبه لينا حنا راه سي ان كاليبر كونفونابل، سينو خاصك تهبط لو كاليبر اللي من بعدو حتى دوز ليغوي النص ديال الميناء. مزيان. دونك هنا غنختموا بواحد ليكزيرسيس دابليكاسيون اللي حاولت نجزو، اللي هو واحد ليكزيرسيس تري فاسيل. دونك calculer les intensités des courants électriques à partir des schémas d'écran des ampèremètres analogiques suivants. دونك كيف ما كتلاحظوا معايا هنا هادي هي l'ampèremètre 1 et voilà le deuxième ampèremètre. وهنا عطيناكم دي كاليبر، انت خصك تعرف تختار لو كاليبر كونفونابل. دونك هنا وهنا حاولوا تنجزوا هذا التمرين هذا، وإلا نجزتيه وكان الجواب ديالك صحيح فراك فهمتي معايا هذا الدرس هذا. Donc j'espère chers élèves que l'explication de cette deuxième partie est claire, et finalement merci pour votre attention et à très bientôt et bon courage pour tout le monde. Merci.